سلم على أخوك. بسم الله الرحمن الرحيم. الشجرة الكبيرة العملاقة لا يمكن لها أن تحصل بدون أن تبدأ بإيش؟ بذرة بسيطة صغيرة قد لا ترى حتى، تبذر في الأرض ثم تنمو فتصبح شجرة عملاقة وضخمة. وكذلك التجارة، وكذلك الشركات، وكذلك الأفكار الضخمة التي نراها اليوم كلها بلا استثناء بدأت ببذرة، بفكرة في رأس إنسان. عاشت هذه الفكرة في كيان هذا الإنسان، فعاش من أجلها فأنبتها واعتنى بها إلى أن أصبحت فكرة عظيمة وعالمية. اليوم نضرب عدة أمثال لهذه البذور. طيب احنا في خواطر دائما نحاول نبحث عن التميز أينما وجد الحقيقة، فاكتشفنا شركة متميزة، Invention Land، شركة غير كل الشركات، متميزة بفكرتها، ونحب نعرضها علشان كل يستفيد حسب قدرته ومكانه ومنصبه. طبعا Invention Land يعني بلاد الاختراعات. You can see Mr. Davison likes to keep a lot of knickknacks around all the different products we have. And this is just a small sampling of products we have out on the market. Can we go like this? Sure, you could go inside. Let's go take a look. Yep. يعني هذا واحد من 25 سنة تقريبا لقي أنه كثير ناس عندها أفكار، وكثير ناس عندها اختراعات، وكثير ناس تبغى تسوي أشياء ولكن ما تعرف كيف وما تعرف هي الآلية إيش. فبالتالي أسس شركة تخصصها أنه أي أحد عنده فكرة تعال أعطيني الفكرة، حسوي لك هي منتج بروتوتايب تجريبي، وحسوي لك كل البروسيس القانوني، وانشر المنتج في السوق. اهم شيء احنا كمسؤوليتنا كشركه انك انت تجينا بفكره واحنا بناخذها من فكره بتحولوها لا لمنتج فعلي مع الباكجينج مع الكرتونه مع التصميم مع كل شيء ثاني، وبنحاول نرخص لك اياه لوحده من الشركات. الفارجي ترافلر الكاستمر اللي جانا اسمها جوي كانت المشكله عندها بتروح على حفلات عائليه، وواحده من الطبخات اللي بيعملوها هي طبخه بيض، فلما يعملوها ويحطوهم الحبات جنب بعض وهي سايقه السياره بتتقلب وبتخرب، ولما تصل المكان وين ما تكون موجوده كل التعب وكل الشغل اللي عملته راح على الفاضي. الانجينيرز ديزاينرز شو سووا؟ بدل ما يعملوا وحده للبيض قالوا ليش ما نعمل وحده كمان للكب كيكس، واخر وحده كانوا يستخدموها انه اللي هي الفيجيتابل تراي اللي هي الخضار، يعني قطع الواحد يختار ايش يبغى يحطه. الفكره بسيطه جدا مع هيك وبلاستيك وسهله للغسل، ومع هيك ما حدا قبل هيك عمل التصميم هذا. كانوا طالبين حوالي 30,000 يونت، اول مره حطوه على التلفزيون خلصوا 30,000 انباعوا. كم مرة قلت لك أحمد يا موسى نعمل الكب كيك
الأخرام دي. أولى خطوات الإبداع أنك تكتشف أو تلاحظ مشكلة. ففي ناس لاحظوا أنه الأطفال الصغار لما يكون طفل صغير يده ما توصل للمويه، أنهم نفس الحوض حق الكبار يسهل فيه استخدامه للأطفال الصغار، فعملوا بدال ما الواحد هنا كان يده ما طول، فجابوا دي تتحط هنا كده، تشغل المويه فتوصل إلى حافة الحوض، فبالتالي الولد ممكن يحط يده. بعدين فكروا طب كيف حيوصل يده للموضوع، فسووا دي، جابوها إنه هذه ممكن تحطها هنا كده، وبحيث تخلي الولد يقدر وهو برضو يده صغيرة يقدر يفتح من بعيد. اختراع بسيط جدا ولكن يعالج مشكلة. واحدة من أساليب الإبداع أنه تحل مشكلة، يكون في مشكلة معينة حاصلة، أولا تكتشف أنها مشكلة، لأنه مع الأسف كثير ناس ما هو شايف أصلا المشكلة مشكلة، ما هو شايف أنه الغلط غلط، ما بيلاحظ المشاكل. فملاحظة المشكلة أول خطوة، يلاحظ المشكلة بعدين يوجد حل لها، هذا ابتكار. فواحدة من المشاكل إنه الواحد لما يشرب مثلا لو فتحها وراح وتركها ورجع يبغى يشرب، في عنده مشكلتين، مشكلة ممكن شيء يدخل جوا، المشكلة الثانية الكربونيشن، ممكن غازيات تقل من العلبة. فالحل سووا غطاء يتحط على العلبة وممكن يتقفل، وبعدين يحصل عملية بامبينج علشان برضو الكربونيشن أو الغازيات تفضل في العلبة 100 مرة إلين ما ضبطوا العلبة، لأنه كل علبة مختلفة والأحجام مختلفة. سبحان الله. وتحتها على طول أديسون طبعا معروف، إلين ما ضبطت اللمبة حقته جرب 999 مرة يقال. والإبداع محتاج فشل. أهم حاجة في الإبداع إنها محتاجة فشل، أنا لازم أجرب حاجة ولاقيها تفشل ما تنفعش. الفكرة موجودة لكن الطريقة غلط. عندهم هنا قبول للفشل في رأيك؟ طبعا الشركات الكبيرة كلها بتشوفها أنت دي كلها فيها جزء منها مبني على الفشل، إنه لازم يفشل ويجرب، ما تنفعش يجرب. Here, you want to see some magic? Let's see some magic. Okay, look right here. I'm going to show you some magic. اوكي، يا سلام. انا بقول فين الباب؟ حنروح فين؟ حندخل من فين؟ فطلع من هنا. واو، اوكي. Welcome to Invention Land. اهلا وسهلا في Invention Land. This is where we work every day. Every day? Every day. كل يوم? Yep. How do you work here every day? It's beautiful. Let's see a sample. ايش هذا؟ What is this? Okay, this is إيش our بالضبط؟ carousel. ايوه. And that Mr. Davison likes to have this go all over Invention Land just as a constant reminder of all the different products. So these are your actual products. Yes. فهذا كل المنتجات حقتهم تقعد تلف، هذا واصلة لهنا. It goes all the way, ها؟ Yep. All circles بتلف all around. كل الشركة عشان تذكر الناس بعدد المنتجات اللي عندهم وبالإبداع المستمر اللي هم يعني شغالين فيه. وصاروا بينتجوا أو بيطلعوا في ما أدري، قال لي أعداد يعني كده ضخمة، في الشهر بيطلعوا 200 منتج، في السنة أكثر من 2000-3000 منتج من أفكار وعقول الناس. ففكرة جيدة، فكرة بزنس هي جيدة. طيب هذه نقطة كمان مهمة، الأمور مو ببلاش. الشركة لازم تسوي فلوس، فلازم في شوية مجازفة مالية، الواحد يستثمر على منتجه إذا هو he believes in it أو مؤمن فيه إنه سينجح، وفكرة إنه الواحد بالفكرة هذه أصلا يعرضها على الناس ولا يخشى من الفشل. من أساليب التنقل في الشركة هنا، لأنه واسعة يعني كبيرة ما شاء الله، وبرضه علشان يزودوا نوع من أنواع الفن. ومعانا هنا الأستاذ محمود ورايا، المفروض إنه ورايا، صح هو ورايا؟ أهلا وسهلا. فهنا استراحة الموظفين. إيش دول موظفين من جد ولا دول منظر بس؟ هذول اللي هم رؤساء الأقسام. رؤساء الأقسام. بحاولوا يجيبوا أفضل شكل بشكل كرتوني لرئيس القسم. هذا أحمد؟ أحمد. أوكي. الأفكار تبدأ بأفكار بسيطة ومن الشباب. إحنا هنا في الإمارات مشروع جميل لشاب اتضايق من فكرة الغسيل، أنه هو عزابي وبيشتغل ولقى أنه عملية الغسيل بتاخذ وقت، بتضيع وقت، فوجد أنه هذا البزنس ممكن يتطور ويخدم بشكل أحسن، فاخترع مشروع لوندري بوكس. طلعت بالفكرة من قبل سنتين، انتبهت على شغلة انه السكتر تبع اللوندري نفسه من زمان ما كان في تطورات تقليدي، صار له سنين تقليدي بالضبط نفس ما هو. فقعدت فكرت بالموضوع، شو المشاكل، شو المجالات اللي فيها نتحسن عليها بهالقطاع هذا. فبديت اول شيء بالبيت، يعني كنت انا لحالي وخلص اسست الشركة، وهلا اول 3-4 اشهر عم بشوف مين اجيب معي دخله يساعدني بالمشروع. كله من بيتي. بعدين من البيت انتقلنا للمصنع اللي هو مصنع اللوندري، فكنا عم نشتغل من هناك، وهلا ان شاء الله حنشتغل من المكاتب. فنوريكم الفكره عمليا لمشروع لوندري بوكس الجميل. الواحد لو عنده
غسيل، فحنختار اللوكر ديليفري. بريس اوبن لوكر تو دروب اوف اللوندري اون نمبر 11. فبديك الرقم اللي تفتحه، طبعا هو كله مقفل هنا، فبيفتح لك هنا، تحط الغسيل، تقفل، خلاص صارت لوكت، انتهينا. بيجي للشركة نوتيفيكيشن انه في غسيل للبيك اب، بياخذوه من المكان هنا، بيودوه على المكان الغسيل عندهم، بيقوموا بالتشيك على الملابس، بعدين بيقوموا بعملية التغسيل، يخلصوها، ثاني يوم واحد ياخذها مرة أخرى ويرجعها على اللوكر. ودخلنا ب5 عمارات عشان بس نجرب كيف كان السوق، كيف كان الزبون. كيف كان التقبل؟ كان ممتاز، عجبتهم كان الفكرة. ممتاز الحمد لله. فكرة ظريفة الحقيقة. يعني كل حدا بيستفيد من الفكرة، ملاك العمارة بيستفيدوا لأنه بيأجروا المحل، حيطة عادية أصلا. فأنت مأجر هذه بالضبط. هاي كانت حيطة فاضية ما حتعمل شيء. فصاحب العمارة استفاد. بيعطي سيرفيس كونفينينت للتننتس. تعتبر خدمة ممكن يعلن عنها لعمارته إنه عندنا خدمة لوندري. والسكان بيستفيدوا من الخدمة إنها كتير سهلة وبتريحهم. طيب، فبعد ما تعدي من كل الدورة ويصل الغسيل يخلص وخلاص ويسلموه، يجيك على طول SMS من لوندري بوكس، اللوندري جاهز للاستلام من لوكر رقم كذا، والسعر المبلغ 9 درهم، وتروح تستلم الغسيل. فالمفروض انه قالوا في لوكر رقم، فبيقول لك رقم اللوكر 6، افتح اللوكر لانه كلهم مقفلين، وتجد غسيلك جاهز، قفل، واحد استلم، الموضوع انتهى. واللي الشيء اللي انا فخور فيه انه هذا السيستم ما في منه بالعالم. بيجي لنا فرانشايز ريكوست من نيويورك، من لندن، من استراليا، من ساوث امريكا، ما شاء الله، كل حال يبغوا ياخذوا الوكاله. بالضبط. وان شاء الله اخر السنه هاي حنبلش نعمل الفرانشايز بروجرام للخليج ولبرا ان شاء الله. ففكره جيده مبتكره ليس لها مثيل في العالم، وجد الاستثمار المطلوب له لانها فكره رائده. وهذه ايضا اشاره، لو عندك فكره جديده فعلا ومبتكره وتلبي حاجه، حتلاقي ان شاء الله المستثمرين، لانه في ناس كثير في العالم العربي تبحث عن افكار اصلا عشان تستثمر فيها. وجميل جدا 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 انه نشوف الوكالات التجاريه قاعده تتجه من المشرق الى المغرب بدال العكس. الشباب عندهم افكار وعندهم طاقه وعندهم حماس، بس ما عندهم فلوس. الكبار خلاص صار فكره، ممكن كثير منهم تقليدي، يمكن الطاقه شويه هبطت، ولكن ايش؟ عندهم فلوس. الفكره هو دمج الاثنين دول مع بعض، وهذه فكرة سيليكون فالي. وبعدين المنطقة هنا من زمان كانت بتدي بذور أفكار كثير جدا، وبياخدوا من عقول كل واحد، أي حد عنده فكرة بتمشي في الموضوع يعني. بغض النظر عن جنسيته، عرقه، أصله. ودي أمريكا هي بتجيب المخ من كل العالم وتربيه هنا شوية، تاخذ منه الفايدة، اللي عايز يمشي بيمشي واللي عايز بيقعد بيكمل مع البلد. سووا حسبة طريفة، يشوفوا هذه الشركات التي بدأت بدايات صغيرة إلى أي مدى وأي حجم وصلوا، فوجدوا أنه هذه الشركات العظمى قيمتها السوقية تساوي إجمالي كل الشركات كقيمة سوقية اللي موجودة في بعض الدول. فمثلا وجدوا أن كل الشركات في البرازيل كقيمة سوقية تساوي القيمة السوقية لشركة جوجل. جنرال إلكتريك تساوي كل شركات جنوب أفريقيا. شركة IBM تساوي كل الشركات اللي موجودة في المكسيك. فهذه الفكرة، هذه الشركات كلها بدأت كثير منها من جراجات وشباب، وكان ما في ولا أحد منهم يحلم أنه تصل شركته لدرجة أنها تصبح دول. احنا بنتكلم على شركات اقتصادها يساوي اقتصاد دول. كيف يخرج من هنا إبداع يصل إلى حد الإمبراطورية العالمية في عالم الكمبيوترات؟ احنا هنا في جراج شخصين أمريكان شباب، هيولت أو بيل هيولت مع ديف باكرد. دول شابين كانوا لسه شباب في العشرينات، اتخرجوا من ستانفورد وجوا على الجراج ده وأسسوا شركة ضخمة اليوم. إيش تتوقعوا هي تكون؟ لما جو طبعا يختاروا الاسم، اختاروا اسم هيولت باكرد، الشركة المعروفة جدا اللي هي اختصارها اليوم وهو الاسم الدارج بين الناس HP. ما في أحد يمكن اشترى برينتر إلا اشترى غالبا HP برينتر، ماسكين تقريبا 50% من سوق البرينترات. بدأت هنا. This is in Venelot Castle. In Venelot? In Venelot. In Venelot. اخترع بكثرة. We have a lot of meetings in there. There's a few offices in there. Lots of meetings that go on. Meetings.
فهنا بذكر الواحد دائما أنه الأفكار اللي نجحت في العالم دائما بتكون بداياتها فكرة قد لا يلقي لها بالا أحد. فهنا دائما بيسألوا السؤال ده: Would you have invested؟ هل كان ممكن تستثمر في شلة شباب زي كده؟ كنت حتستثمر معاهم دول؟ اليوم مايكروسوفت Would you have invested مع الاثنين دول اللي ماني عارف هم مين؟ واحد بنظارات شكله كوري وواحد أمريكي أبيضاني. ياهو، هذول مؤسسين ياهو. Would you have invested? I'm assuming this is Steve Jobs. Maybe not yet. Or this is... Yep, Apple. قصة نجاح أيضا مهمة جدا ومعروفة، وما في مشاهد بتفرج عليها اليوم مهما كان في أي مكان إلا وقد تأثر بما حصل في هذا الجراج. عام 1976 هنا نشأ ستيف جوبز، وهنا تم صناعة أول جهاز كمبيوتر أبل من ستيف جوبز وشريكه، وعمره كان 21 سنة فقط. فهذه النجاحات اللي بداياتها زي ما قلنا بدايات محرقة، لاقوا صعوبات، الشغلة مو سهلة. شوفوا صورهم كيف كانوا هنا، تاريخ كان بتسوى هنا. إيش يعني الرزق من حيث لا تحتسب؟ آية جميلة ورائعة وتعمق الإيمان. مهما جلس الإنسان وقاعد يحسب بالآلة الحاسبة ويعمل خطط ويعمل الميزانية والبادجيتينج وهذا كله في مفهوم البشر، من حيث لا يحتسب معناها مع كل هذه الحسابات الرزق يأتي من مكان غير اللي حسبه. مهما حسب هنا، صح كان عنده طموح وكان عنده أحلام، بس مهما حسبها ستيف جوبز مستحيل كان يحسب انه تصل الى اكبر شركه في العالم، وهو لسه كان 21 سنه جالس بجراجه. هذا كان ساكن هنا. Hi. Hi Gene, there. how are you? I'm fine. Are you in the neighborhood here? That's my house right there. That's your house. Yeah. What's the number one secret for his success in your opinion? Well, he was very inquisitive. He had a wonderful dad who supported Steve completely. You know, I can't give enough credit to his parents. Very interesting. شوف السر اللي قاله: دعم أبوه له، ما حدد له وقرر نيابة عنه إيش يدرس وفين يروح، ولا أنت لازم تصير دكتور وسمعة العيلة والكلام ده ما في. أعطاه الحرية أنه يسوي ما يريد من إبداع، حتى لو هو بالضرورة ما يكون مقتنع. الأب أحياناً مو لازم يكون مقتنع بتوجهات الكارير حقة الأولاد، ولكن لازم يعطيهم هذا المساحة. دور الأب النصح. اهم شيء يعني ما في واسطات، كلمه واسطه مو موجوده هنا. عقلك واسطة، ابداعك بوسطك. يعني احنا دائما يعني بتشوف شيء غريب انه يكون مثلا امريكان هنا مديرهم هندي، امريكان ومديرهم صيني. هذا هو اللي يعني الشيء اللي راح يوصل للابداع. هل حتستثمر مع واحد عمره 21 سنة عنده فكرة انه يسوي موقع على الانترنت يخلي الناس فيه يتعرفوا على بعض ويلاقوا بعض وكذا؟ فيسبوك 41 بليون دولار. ما اعرف ابغى اوري ده ولا لا، بس مش عارف. هذا واحد لابس بنت، مين الاخ ده مش عارف. واحد كان غير مسؤول في شبابه هنا، ما ادري حفلة ولابس زي فستان ومش عارف ايش، ولكن جاب فكرة وأسس جوجل 57 بليون دولار. كلها بدايات بسيطة من شباب عندهم أفكار خارجة عن الإطار المتعارف عليه، وناس آمنوا بأفكارهم واستثمروا معاهم، واليوم شوف شركاتهم. هذه هي الفكرة. من ضمن الأفكار اللي موجودة موضوع الهلمت، أنه اكتشفوا أنه والله جاءهم واحد عنده سوبر ماركت اشتكى أنه الناس لما تيجي تشتري الخوذة حقت الموتورسايكلز هي مغلفة، فلقيوا الناس بيفتحوا وبياخذوا دي ويحطوها وبعدين بيخربوا الكراتين وبعدين ما بيشتروا، فالكرتون بيخرب ما يقدروا يبيعوها ثاني، فيبغوا حل. فشوفوا ايش اوجدوا حل، ناس كده لقوا لهم حل. We literally came up with this concept of creating. Try it out without messing up the package. Exactly. It allows you to do that. Yeah, a bit clearer. عرفتوا الفكرة؟ الاختراع هنا مش في المنتج، الاختراع هنا في الباكجينج. كيف تسوي علبة باكجينج تخلي الناس تجرب وفي نفس الوقت يفضل الباكج زي ما هو، ما يضطروا يغيروا. فالأمثلة اللي ضربناها اليوم أدعو الله سبحانه وتعالى أنها تكون حافز لكل المشاهدين والمشاهدات، أنه أي أحد عنده فكرة لا تكتم وتقتل هذه الفكرة بأنه تخليها في راسك ولا تخرجها للناس. الفكرة سبحان الله إذا لم يعتنى بها ماتت، زي البذرة إذا لم تسقيها بالماء ماتت، والفكرة إذا لم تسقيها بالعمل والجهد وأنك تشارك فيها أصحابك وتبحث فيها عن ممولين ومستثمرين يدعموها تموت. وإذا ماتت الأفكار قل الإبداع، وإذا قل الإبداع قل الإحسان. الإيمان بأن هذه الفكرة ممكن أن ترى النور. الحلم دائما يبدأ هنا،
إذا لم يتواجد أصلا هنا فلا يوجد أصلا حقيقة لهذا الحلم، ولا يوجد أمل لتحقيق هذا الحلم. دعواتي لكم بالتوفيق. الله سبحانه وتعالى يقول: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، الصراط المستقيم هو لسعادة البشر وليس لشقائهم. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا، إن أحسنا أرحنا عتاب ضمائرنا. ألسنا أحق بقلب سعيد، أما آن للروح أن تستعيد عهدا جديد. فما السير في الخير إلا اختيار، وما الخوض في الشر إلا خيار. إليك القرار، لا لن يغير حالنا إلا نغير أنفسنا. هي سنة في كوننا والله قدرها. كن أنت أول من يقيم في نفسه عيشا طويل، تهدى الصراط المستقيم. بادر وغيرها، ستمضي قريبا بأمر القدر، وتغدو رفاة ويبقى الآثار. فلا تنتظر، من الآن كن ما تريد لغد، وحسن وغير إلى أقصى حد. هلما بجد يا ربنا، اهدنا الصراط المستقيم. خواطر 10